يا فندم، دلوقتي البرلمان امامه الاتي، قدامه حاجتين: بطلان عضوية احمد، ودي التماس عادة النظر. حكمت ان الراجل ده مش موجود، هنقول تعظيم سلام ولا تعقيب على حكم من المحكمة في الالتماس او دعوى المخاصمة. دعوى المخاصمة ليه؟ انا قلت قضاء بالله، لكن حضرتك خطأ مهني جسيم ان حضرتك تخالف نص قانوني او تخالف الدستور. كل دي اخطاء مهنية جسيمة، دي دي ليست طعنا في القاضي او نزاهته، بالعكس انا بقول لك ناس على اعلى مستوى من النزاهه. هذه الدائره التي حكمت بالخلاف على كل الدوائر ان احمد الوحيد يطلع نزاهه. يعني رئيسها مش عايز اتكلم، كان يسبقني بسنه في كليه حقوق جامعه عين شمس، شخصيه محترمه جدا جدا جدا، تمام. انما احنا بنتكلم في قانون 40 دايره في نفس 40 حكم طالع من دوائر مختلفه، عدم قبول لعدم وجود التظلم الوجودي. طيب لو لجان البرلمان استبعدت احمد بالفعل وده كان قرارنا الاخير، هيبقى رد فعلك ايه؟ لا احترام، يعني شوفي، زي ما بحترم محكمه النقض بحترم البرلمان والناس كلهم. يعني انا بقول انا كنت برلمان 2000، دول افضل ناس جت، حتى المعينين وكلهم احزاب ومستقلين ما شاء الله، شيء راقي، والبنات والستات والشباب والناس الكبار، حاجه راقيه جدا. ودعم مصر كله واقف ضده، كله مش عاجبه اللي بيعمله، مش عاجبه. يعني حضرتك قريت تصريح دعم مصر، حضرتك قريت تصريح دعم مصر ان هو ضد انه بيقول لك احمد يطلع، هو ده. وكل جلسه مره يقول لي بلطجي ومره يقول لك انا هستقيل، هي اسرائيل امن وطني، هو في ايه يا علاء؟ يبقى الكلام بقى اللي بيقول انا مش عايز اصدق كلام عليك النهارده. فانا بقول لحضرتك يا علاء لو انت عامل ميت اصحى ورد عليا، يا عصام لو انت عامل ميت اصحى ورد عليا، يا شوقي لو انت عامل ميت اصحى ورد عليا من فضلكم، انا كشفتكم قدام الراي العام. هو رد وقال ان هو مش عايز